السلام عليكم ومرحبا بكم. اليوم بغيت نشارك معكم هذه الفطيرة العائلية بدون دلك، وتجي زاكية، حشو بنين، وتجي طرية تسخف كما راكم تشوفوا فيها، تجي ما شاء الله. انا كلوها تمتم، جات شابة بزاف الله يبارك. كما راكم تشوفوا فيها même طايبة رقيقة ماشي غليظة، والحشو بنين ما شاء الله. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش ال j'aime للفيديو والاشتراك في القناة. ونبدو وصفتنا بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. بسم الله على بركة الله. عندي هنا 500 غرام تاع سميد، كما راكم تشوفوا هي تجي غير بالسميد، 500 غرام. ونزيدو نص مغرف كبيرة تاع خميرة الفورية، خميرة الخبز، وهنا نص مغرف كبيرة تاع سكر، ونخلطو النواشف. هنا عندي ربع كاس تاع زيت، خلطو مليح، نبسوها بيدينا في زوج. هنايا نديرو الماء كما راكم تشوفوا، عندي كاس غادي ندير نصه، ومن بعد ندير الملح. هنا الملح مغرف صغيرة ماشي معمره مليح، ممسوحة، ونزيد داك الكاس، كمل داك الكاس. هنا ديري واحد الكاس ونص. كما راكم تشوفوا هنا ديري واحد الكاس ونص. هنا الماء دافي، هنا ديروا الماء غير بشوية. خلي كاع داك الماء يدخل في السميد، حيت كاين السميد اللي يشرب، كاين السميد اللي ما يشربش. تما نتوما الماء ديروا على حسابكم. نديرها هنا في سطح العمل، نعجنها شوية، هي ما تجي طرية بزاف ما تجي يابسة بزاف. كما راكم تشوفوا انا درتها في هذا ال récipient، جاني كبير بزاف، درتها في الصغير ونغطيها. هنا عندنا الحشو كما راكم تشوفوا درته في مقلة. هنا عندي بصله متوسطه درتها الى شرائح، مع تاني فلفله كبيرة قطعتها تاني شرائح رقيقه، ودرت الكفتة ومغرف كبيرة تاع طماطم مصبره، وثلاث مغارف تاع زيت والملح. والتوابل هنا ندير فلفل اسود وسكين جبير، وهنا عندي التوابل تاع الدجاج والتوابل تاع الشاورما، ودرتها فوق النار كما راكم تشوفون. نقص عليها ونغطيها ونخليها. وهنا نغطيها ونخليها تطيب على نار هادئة. وهنا الطوماطيس نخليها اللي درتها des petits dés، خليها على جهة. وهنا كما راكم تشوفوا خمرت معايا العجينة، دروك غادي نخرجها من ال récipient. هنا جاوني زوج خبزات كما راكم تشوفوا، انا قسمتها، حذفت لي داك المقطع اللي كنت نقسم فيه. هنا درت وحده كبيرة وحده صغيرة، خلوهم يريحوا شوية. نولي نخلطه كما راني دايرة على نار ناقصه، يطيب في غرده. خلطو مليح، هنا كلشي راه طايب معايا. غادي نرمي غير الطوماطيس ونعاود نغطيه ونخليها تطيب في غردها. كما راكم تشوفوا هنا تاني طابت معايا الطوماطيس. هنا غادي نزيد له ونخليه تنشف شوية، ما نغطيهاش. نجيبو ديك العجينة الكبيرة ونديروها من تحت ونورقوها ونديرو شوية سميد من تحت باش ما تلتقناش. وهنايا نديرو الحشو تاعنا اللي برد ونسقموه مليح، نفرشوه كاع فوق هذيك العجينة كما راكم تشوفوا. نزيدو الفرماج، انا الفرماج درت غير هذاك الشيدر تاع البيتزا، هذاك تاع 20 mille. وهنا نجيبو العجينة الزاوجه ونديروها من الفوق كما راكم تشوفوا، ونسقموها مليح باش ما تنحلناش والحشو يخرج. ممكن يديروها في الطاجين باش ما تنحلش. سقموها مليح. وهنا من تبغوا ترموها هزوها مليح باش ما تلصقلكمش في ديك اللوحة كما راكم تشوفوا، وتكونوا دايرين الطاجين يكون على حساب العجينة باش ما تطيحلكمش هاك وهاك. انا هذا الطاجين فيه خطوطه من التحت، ما بغيتش نطيب على الخطوطه، بغيت نطيب على هاد الجهة كما راكم تشوفوني نسقم فيه. وشوفوه من تحت، ديروا خدمي وقعدوا ديروا باش ما تكونش لاصقه لكم. راني نقلع فيها باش كي نجي نقلعها ما تغبنيش ما تكسرليش. هنا راني دايرة اللوحة كما راكم تشوفوا، هنا غادي نجبدها بالخدمي ونديرها فوق اللوحة. هنا كما راكم تشوفوا هاي لا عاودت ديتها قلبتها، عاود جبتها هنايا درتها فوق وراني نسقم فيها ايه بشوية باش ما تكسر لكمش، غير بشوية كما راكم تشوفوا. طابت معايا ما شاء الله. هنا غادي نقسمها كما راكم تشوفوا، وقسموها مليح من الفوق حتى لتحت. انا عندي غير هاد الخدمي اللي يقطع لي غاية، خدمت به بصح تجي ما شاء الله هاد الفطيره تجي الله يبارك، خوتي عجبتهم. طايبه شابه كما راكم تشوفوا فيها، حمراء ما شاء الله. في هذا الحمان وفي هاد الايام العيد ما تجبري ما طيبي، ديري هاد الفطيره مع شوية سلطة وقازوز تجي ما شاء الله. هانتي وفطرتي. كما راكم تشوفوا جات معنا ما شاء الله طيبة غاية، ما مشي غليظة رقيقه كي الفوقانيه كي التحتانيه، والحشو جا شباب ما شاء الله كما راكم تشوفوا. ما من هي جات شابه كما طايبه من الفوق ومن التحت، جات نيشان. مع داك الفرماج جات دايب من الداخل في الوسط، اي عادة حامية. شوفوا كي طابت من التحت ما شاء الله. جربوها ما تندموش عليها، تجي شابه بزاف مع بالسميد تجي ما شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.